حبيبتي no one was forced to come. Okay? No one was forced. I didn't force anyone to come للبودكاست. I asked to they accepted. ما no one was forced. يعني عم تحكوا كأنه اللي شفتوه بال trailer أنا ماسكة gun هيك يلا please فيلم للبودكاست تبعي. لا no ما بتعرفوا شو صار ولا اثنين كانوا يعرفوا شو رح يصير، مو شو رح يصير. اثنين كانوا يعرفوا انه هن الاثنين حيكونوا موجودين، okay؟ وفي details انتم ما تعرفوهم، ف please no drama. كيفك انت وفرح؟ انا وفرح we're good. حتى فرح عجبها ال trailer، قالت لي حلو. There's two parts للحلقة، okay؟ يعني يمكن يكون صار شيء بالحلقة الأولى، بس بال part الأولى، بس in part 2 تغير شيء، صار شيء تاني، ما بتعرف. I don't know امتى الحلقة. الحلقة most likely بكرة، بكرة بتنزل. هي أنا منزلتها، I have it، وشاهدت الحلقة.